الحمد لله وصلت ل1000 مبيعة ديالي في store ديالي، فرحانة بزاف. انجاز زوين بفضل راس الخيط والمعلومات القيمة ديال كاع الدراري اللي تيعطيونا وال suivi اللي تيعطيونا et tout. احساس زوين، انا واحد الحاجة درتيها تتكبر بشوية بشويه. ملي دخلت غير نجرب نشوف واش هادشي بصح ولا لا، ساعة صدق بصح. تحسي c'est vrai ان هادشي كاين، واحد غير خصو يخدم ويتبع النصائح ويحاول يدير يصوب store بواحد la manière اللي يبان professionnel، mais مش داكشي cheap. ان شاء الله اي واحد يقدر يوصل لهاد النتيجه. كما قلت، خاص غير الخدمة والواحد يتصنت لاي معلومة واي نصيحة تعطاتو في راس الخيط، بشوية بشويه، دقه دقه، حتى يوصل الواحد. وانا مازلت نتعلم وان شاء الله غنزيد نتعلم، لحقاش c'est vrai هاد ال domaine فيه ما يدار.